السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة هنكمل تعليمنا في مايكروسوفت وورد. ادي ملف وورد زي ما احنا شايفين في قائمة insert table. عندنا الاكسل سبريد شيت. الاكسل سبريد شيت ده لو انت عايز تدخل ملف شيت جوه الملف الوورد. ادي مثلا كده ادي الاكسل بيفتح لك هنا المايكروسوفت اكسل، بحيث ان انت لو عايز تدخل عليها وتعمل عليها مثلا معادلات. لو افترضنا هنا الرقم ده مثلا عملنا ادي رقم تاني تالت، وجينا هنا عملنا sum وعملنا enter. اصبح هنا تيجي تدوس كده عندك كده ادي الفايل في الجدول اللي موجود. الجدول اللي موجود بقت فيه المعادلات كانها في اكسل، بس انت لما تيجي هنا تعمل عليها اي تنسيق ما تقدرش تعمل عليها تنسيق. انت لو جيت هنا مثلا عملت كده خليت اللون احمر ما ينفعش، لازم تدخل جوه نفسه الاكسل تاني وتيجي عليها تيجي تلونه. ولو انت جيت برضه عايز تعدل عليها اي حاجه، لو انت جيت هنا وعايز تعدل مش يمكن انت تعدل، لازم تدخل عليه تاني وتغير الارقام اللي فيه. واول ما تغير الارقام لو تلاحظ المعادلات هتتغير تلقائي، وكده يبقى احنا ممكن نستفيد بان احنا الوورد ندخل فيه ملف او شيت اكسل ويكون فيه معادلات، لان لما تضغط عليه بيتدخل وتعمل المعادلات اللي انت عاوزها وبعدين ترجع تاني تشتغل في الوورد. في تاني هنا عندنا الملف ده من الانترنت زي ما احنا شايفين كده عن مثلا تاج محل. لو افترضنا ان احنا عملنا insert في هنا حاجه اسمها convert text to table. انا عايز التكست ده احوله لجدول. لو انا جيت هنا عملت كده قلت convert text to table هيجي على طول. حتى لو عملت هنا طبعا عدد الكولومز اللي موجودين او اللي هي العواميد، لو انا عملت حتى اي عدد موجود هيجي كله ده يجي يشتغل، هيحط لي كل الداتا موجوده في عمود واحد. لو انا عايز بقى اقسمها على اكتر من عمود لازم هو الاختيارات اللي بيقولها هنا زي ما شايفين هنا موجوده كونفرت. في حاجه اسمها عايز اقسمها لك ليه باراجراف ولا كوماز عشان يقدر ان هو يغير التابس، ان انت تدوس تاب. احنا ممكن نجرب مثلا نخليها باراجراف. لو انا جيت هنا مثلا عملت ده ادي اول ده باراجراف، يعتبر ده باراجراف ماشي، وده التاني بقى عندي 3 باراجراف. هاجي انا اعمل عليهم كده واجي اعمل انسيرت وانسيرت convert text to table واخلي هنا الباراجراف واخليه مثلا زي ما انا كده ظليت فيه عندي 3 باراجراف ادي فيه 3، هيجي يخليها لي في 3 عواميد. ولو انا اخترت 2 بس مع ان انا في 3 باراجراف بس هيحاول يحولها لك ازاي؟ لا انا اخليه 2 مش 3 واقول له اوكي، هيجي يحولها ادي واحد التاني، والتاني هعمل له كصف جديد. ولو احنا هنا عاوزين بدل ما يبقى موجود هي باراجراف، لا احنا مش هنعمله باراجراف. هنيجي مثلا هنيجي هنا مثلا نعمل له تاب، ادي تاب، ونيجي هنا مثلا نعمل له تاب، نعمل هنا تاب، ادي كده 3 تابس احنا عملناهم. نيجي هنا في التيبلز نعمل طبعا نظللهم الاول، ونيجي هنا تيبلز وبعد كده convert text to table يعني تحويل النص الجدول. دي مش هنختار، هو اختار اوتوماتيك هيخليها في تاب. لو لاحظين كان الاول مختار باراجراف، احنا عاملين حاجه فيها تابس، واحنا طبعا عمل لك number of columns، هو عد كمان التابس اللي احنا عاملينه. نيجي نعمل كده عمل لنا ادي الكولومز وفقا للتابس اللي احنا مختارينهم. وفي برضو في قائمة هنا ادي تيبل insert تيبل، في اللي هو درو تيبل ان انت بقى تقسم الجدول تعمل له. بس مثلا افترض انا عايز اعمل جدول في الحتة ديت، هاجي هنا مثلا اعمل له ادي الجدول ده واعمل له كده ادي ده الصف، صف تاني، عمود تاني، وهكذا. دوس اسكيب خلاص انت كده خرجت منها. في برضه insert tables، في حاجة اسمها quick tables إن هو جداول أو نماذج
مايكروسوفت عاملها مسبقا. انت عندك هنا مثلا ادي كالندر، ممكن تعمل له الكالندر ده. طبعا هنا احنا دخلناها جوه الجدول، ممكن يبقى مش جوه الجدول. نيجي هنا مثلا، نيجي ندخلها هنا، ادي insert table، ادي quick tables، ادي مثلا افترضنا. لو طبعا انت تخش تغير فيها الطريقه اللي انت عايزه، حتى كمان بالستايل اللي انت عاوزه. وفي حاجه تانية كمان، ان احنا عندنا في insert table، في quick tables، ادي ده غير الكالندر اللي هو النتيجه. مثلا في حاجات تانية اهوت بيعملها لك اسطمبات ان انت تساعدك بس في الشغل، وتبدأ بس تدخل القيم بتاعتها وتبدأ تخليه رايت ليفت، وتبدأ تدخل فيها. وكده احنا يبقى غيرنا، خلصنا النهارده اللي هي قائمة. أنا عندي قائمة insert، بقيت اللي هو التول. وإن شاء الله نكمل في فيديوهات قادمة. ما تنسوش تدوسوا لايك وسبسكرايب عشان تيجيلكوا كل ما هو جديد. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله.